السلام عليكم شباب، رجعت وياكم حلقة جديدة وفيديو جديد. طبعا حلقتنا لليوم هي سلسلة السياحة. طبعا شباب وين؟ بمرح سيتي. خلونا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس وسلسلة جديدة. طبعا شباب يلا شباب اقطع وارجع نسحب كار. طبعا شباب رجعنا لكم وراح نلعب اللعبة الأولى اللي هي لعبتي المفضلة ام كرة القدم. ندفع الكارت. يلا ليش؟ okay ليش؟ okay شباب طبعا هسه طبعا شباب جيناكم بهاي اللعبة، ذيك اللعبة ما تشتغل بس هاي. okay هسه ناخذ هذا. okay شباب طبعا راح ناخذ هذا وراح نلعب هذا. يلا شباب، هاي شباب. طبعا شباب قاعد العب، قاعد شباب. طبعا يلا شباب، مشاهدين الكرام، هاي شباب مثل ما قاعد تشوفون هذا هاي شباب. شباب هاي شباب شجعوني. شباب بعد خليكم ويا المقطع شباب، ما اقدر. هاي شباب هسه الجولة الأولى خلصت وربحت هذا 第二关， هسه الجزء الثاني. صبرونا شباب مستعدين شباب. يلا شباب، يلا شباب مثل ما قاعد تشوفون شباب. هاي مثل قاعد تشوفون، اضرب محمد، اضرب قوي حيل. رجعك ابلع. يلا اخوي روح روح روح. خلص الشباب، نقطع ونجيكم باللعبة الثانية. طبعا نجي للعبة الثالثة شباب اللي هي الثانية العفو، هاي لعبة ام التمساح. يلا شباب ندفع. okay شباب هسه راح يطلع لنا التمساح. هاي شباب، هاي شباب. طبعا شباب تابعونا بالتصوير شباب، بالتصوير شباب، شباب اصبر على كيف. ركز ركز محمد، ركز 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 محمد، ركز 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 اصبر. لا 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 دير بالك. اي عافية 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 محمد، عافية محمد. اصبرونا شباب العفو، خلينا ننزل هنا. هاي بيها وقت. اي شباب هنا قاعد تشوفون شباب. يلا شباب، يلا يا رب، يلا يلا عمي، يلا. ها شباب قاعد فت شوية ويطلع عنك التيكت شباب. ها شباب بس اسف راح يكون لنا 4 لعبات المقطع. يلا شباب، يلا يا رب الفوز. تعالوا شباب، تعال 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 تعال. حلو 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 محمد، حلو حلو. إيه هاي هاي، عافية عافية والله، بطل بطل بطل. كفو كفو محمد، كفو ملك الألعاب شباب. طبعا ضاع شباب، يا شباب. يا شباب هاي شباب التيكيت. صبرونا شباب نطلع لكم للعبة الثالثة. طبعا شباب نرجع للمطلوبة. يلا شباب نرجع طبعا للعبة المطلوبة. اوكي شباب. هاي شباب، مثل ما قاعد تشوفون اكو عم قوية قوية. هاي شباب، هاي هنا كلهم هنا هسه. ويلي طبوا الشباب. كفو محمد، اعطيها رمية اصلية. عم هاي قاعد قدامكم شباب، هاي هذا الكتك اللي ربحته. هذا yes. شباب، هذا مثل ما قاعد تشوفون. طبت شباب، طبعا شباب الجولة الثانية هاي ان شاء الله ندعوا له يفوز بيها. هنشوف ايش قد نحصل ticket من عنده. لا شباب، لا نخليكم التصوير. ماكو شباب، خل اقوم. طبعا انا قاعد. علقا شباب. طبعا شباب هاي شنو هاي؟ شباب نرجع. طبعا شباب نرجع لكم للعبة الرابعة والأخيرة. طبعا شباب يلا راح نبدي بهاي يا شباب. شوفوا هاي هم ticket شباب، كلها ticket انا العب. okay طبت. okay مواجهات شوية صعبة. 3 ثواب ب3 ثواب 3. يلا شباب، لازم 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 واحدة برا واحدة، واحدة برا واحدة، واحدة برا واحدة شباب. هاي شباب. طبعا يلا شباب، لهنا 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 هنا شباب، هنا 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 هنطبوا منا هنا. طبت واحدة. هاي شباب. طبعا يلا شباب، هذا آخر لعبة، وآسف ما نشرت لكم هواية. بعد بس واحدة منها بعد نقول. هاي آخر شي شباب. هنا وصلنا نهاية الفيديو، نتمنى عجبكم، حطوا like واشتركوا، bye bye.